اللقاء العمالقة، المصنف الثاني على العالم فابيانو كاروانا ضد المصنف الثالث على العالم هيكارو. المباراة دي اتلعبت في الجولة الثامنة من بطولة المرشحين 2024. هيكارو بالقطعة البيضاء بتصنيف 2789 ضد فابيانو كاروانا اللي بالقطعة السوداء بتصنيف 2803. يبدأ هيكارو الاي 4، يرد عليه فابيانو اي 5. هيكارو يطلع بالحصان بيهدد البيضاء، فابيانو يطلع بالحصان يحمي البيضاء. بعد كده هيكارو يطلع بالفيل في البي 5، وكده هيلعب الرولوبلز. فابيانو يقدم البيضاء في الاي 6 بيهدد اللي ياكل الفيل، وكده هيلعب تفريعة من تفريعات الرولوبلز اسمها مورفي. فهيكارو يبعد بالفيل بتاعه في الاي 4، فيكمل فابيانو وينتشر بالحصان في الاف 6، وكمان بيهدد اللي هو ياكل البدأ الموجود في الاي 4. هيكارو يحمي البدأ ده عن طريق ان هو يقدم البدأ في الدي 3. فابيانو ينتشر بالفيل ويلعبه في السي 5 وتحضيرا ان هو يبيت، فهيكارو يرد عليه ويروح مبيت. فابيانو ما يبيتش ويروح مقدم البدأ في دي 6. هيكارو يقدم البدأ في السي 3، وبعد كده فابيانو يرد عليه ويروح مبيت. ودي اخر نقلة من الافتتاحية في الموقف ده. يكمل هيكارو ويلعب الطابية في الاي 1. فابيانو يرجع بالحصان في الاي 7، فهيكارو ينتشر بالحصان في الدي 2. بعد كده فابيانو يروح لاعب الحصان في جي 6، فهيكارو يرد عليه ويروح لاعب الحصان هو كمان في الاف 1 تحضيرا اللي هو يجيبه في جي 3. فيرد عليه فابيانو ويروح مقدم البدأ في الدي 5. هيكارو ياكل بالبدأ، بعد كده فابيانو ياكل بالحصان. فيكمل هيكارو ويروح لاعب الفيل في البي 3 بيهدد اللي هو ياكل حصان الدي 5. تقول لي هنا ايه ده؟ ثانيه واحده بس، واحنا ليه ما اكلناش حصان الاي 5؟ فهو ياكل بالحصان، احنا ناكل بالطابيه، وساعتها احنا هنكسب بدأ في الموقف ده. الفكره دي كويسه بس مش هتنفع دلوقتي، علشان فابيانو كاروانا اول لما انت تاكل بدأ الموجود في الاي 5 هو مش هياكل بالحصان، هو هيروح مضحي بالفيل بتاعه وياكل البدأ اللي في الاف 2. فدلوقتي هو عامل لك تشيك، تقدر تهرب بس هتخسر الطابيه، فاحسن نقله ليك اللي انت تاكل الفيل. فهو هيرد عليك ويروح واكل الحصان اللي في الاي 5. تقول هنا شكرا على القطعه، انا هاكل عن طريق الطابيه. هيرد عليك ويروح لاعب الوزير في الاف 6، عامل دبل اتاك على الملك وعلى الطابيه. فانت هنا تطلع بالوزير بتاعك في الاف 3 علشان تلغي التشيك دي، ساعتها رد عليك ويروح واكل الطابيه اللي موجوده في الاي 5. وعلشان كده هيكارو ناكامورا ما اكلش البيضه اللي موجود في الاي 5 وراح لعب الفيل في البي 3. والفكره دي دلوقتي هتنجح، فكره اللي احنا ناكل البدأ الموجود في الاي 5. هتقولي ازاي؟ اقول لك مثلا لو فابيانو لعب اي حاجه زي ان هو قدم البدأ مثلا في الاي 5، ساعتها احنا هنرد عليه ونروح واكلين البدأ اللي في الاي 5 عن طريق الحصان. هو يروح مضحي بالفيل بيعمل الدبل اتاك، ساعتها احنا ناكل الفيل. فهو يرد ويروح واكل الحصان، احنا نرد ونروح واكلين الحصان عن طريق الطابيه. هو يروح لاعب الوزير في الاف 6 عامل دبل اتاك على الملك وعلى الطابيه، فاحنا هنرد ونروح لاعبين الوزير في الاف 3. ودلوقتي احنا كمان عاملين دبل اتاك على الحصان اللي موجود في الدي 5. فهو احسن نقله ليه ان هو ياكل الطابيه، واحنا احسن نقله لينا اللي احنا ناكل الحصان. وساعتها مين الاحسن هنا؟ انا معايا حصان وفيلين وطابيه قصاد طابيتين وفيل، فالابيض هو اللي بيكسب في الموقف ده. فناكامورا بعد ما لعب الفيل في البي 3، فابيانو يكمل ويروح مقدم البيدق في سي 6، علشان لو هيكارو اكل البيدق اللي موجود في الاي 5 ما يبقاش في فكره الدبل اتاك اللي احنا لسه شارحينها من شويه على الحصان الموجود في الدي 5. فناكامورا ما ياكلش البيدق الموجود في الاي 5 ويروح مقدم البيدق في دي 4، بيعمل دبل اتاك على البيدق والفيل. ففابيانو يروح واكل بالبيدق، بعد كده ناكامورا يروح واكل بالحصان. كان يقدر طبعا ياكل بالبيدق ويهدد انه ياكل فيل، بس النقلتين كده كده صح. راح هو اكل بالحصان، وفي الموقف ده كانوا الاتنين بيلعبوا بسرعه جدا، ودي كانت اكتر وقت قعدوا فيه يفكروا. ففابيانو رد وراح لعب الحصان بتاعه في الاف 6، ضيع حوالي 18 دقيقه في نقله الحصان دي. بعد كده ناكامورا رد عليه وراح مقدم البدء في الاتش 3، بيمنع اي افكار حصان تيجي في جي 4 او فيل حتى يجي في جي 4 ويهدد الوزير اللي موجود في الدي 1. ففابيانو يرد ويروح واكل الحصان اللي في الدي 4 عن طريق الفيل، ناكامورا يروح واكل عن طريق البدء. فيكمل فابيانو وينتشر بالحصان في دي 5، وكمان بيعمل بلوك على الفيل الموجود في البي 3. فالفيل ده دلوقتي ملوش لازمه، فناكامورا راح محرك الفيل في سي 2. فابيانو ينتشر بالفيل بتاعه في الاي 6، ناكامورا يروح طالع بالحصان في جي 3. فابيانو يروح لاعب الحصان في الاف 4. ناكامورا يلعب الطابيه في الاي 4، بيهدد اللي هو ياكل الحصان عن طريق الطابيه والفيل اللي موجود في السي 1. ففابيانو يرجع تاني بالحصان ويقول له انا اسف في الدي 5. ناكامورا يقدم البيدق في الاي 3، بيمنع ان الحصان ده يجي في البي 4. فبعد كده فابيانو يروح لاعب الطابيه بتاعته في الاي 8. فيكمل فابيانو ويروح لاعب الوزير في جي 5، طالب تريد وزير قصاد وزير. ناكامورا يرفض ده ويروح لاعب الطابيه في الاي 3. فابيانو يروح لاعب الحصان في الاف 4. ناكامورا يلعب افضل نقله في الشكل ده ويقدم البدء في الاتش 4، بيضحي بالبدء وكمان بيهدد اللي ياكل الوزير اللي في جي 5. ففابيانو يكمل وما ياكلش البدء ويهرب بالوزير في الدي 5. طب ايه الفكره هنا؟ ليه ما اكلش البدء؟ عشان لو اكل البدء
فناكامورا هيرد عليه ويروح لاعب الطابية في الاي 4، بيهدد اللي هو ياكل الحصان عن طريق الطابية عن طريق الوزير. وفي نفس الوقت انت ما تقدرش تهرب بالحصان علشان هتخسر الوزير، فالحل الوحيد علشان تحمي الحصان ده ان انت تقدم البدأ في جي 5، وساعتها انت كشفت الملك. والخطوات الجايه للاعب الابيض انه يلعب الطابيه بتاعته في الاي 1، وبعد كده يلعب الحصان في الاف 5. ولو اكلت بالفيل فانا هاكل الطابيه، انت تاكل بالطابيه، اكسب طابيه في الموقف ده علشان انا همهدد الوزير اللي موجود في الاتش 4. فدي الخطوات الهجوميه للاعب الابيض، في ظل ان فابيانو معاه في وقته 13 دقيقه، فهو مش عاوز يخش في الصراع ده، فراح لعب الوزير بتاعه في الدي 5. فيكمل هيكارو في الخطه بتاعته ويروح طالع بالطابيه في الاي 4، عامل نفس الدبل اتاك على الحصان يرجع في جي 6، ناكامورا يروح لاعب الطابيه في الاي 1، بعد كده فابيانو يروح راجع بالحصان في الاف 8. والنقله دي مش مفهومه اصلا وملهاش اي ملامح من الموقف ده. فيرد على طول هيكارو ويروح لاعب الطابيه في الاي 5، بيهدد له ياكل الوزير، فالوزير يرجع في الدي 8. فيكمل هيكارو يروح مقدم البدأ في الاتش 5، بيحاول يقفلها ضبه والمفتاح على الملك اللي موجود في جي 8 علشان ما يفتحلوش اي مهرب. يعني لو قدم البدأ خطوتين اكل انا بالتجاوز، وطبعا كان هيبقى عندي في افكار زي اللي انا العب الوزير في الدي 3 واكسب بتشيك ميت، بس الحصان ده منعها. فممكن دي فكره نقله الحصان في الاف 8. فيرد فابيانو في الموقف ده ويروح لاعب الفيل في الدي 7، طالب تريد طبعا طابيه قصاد طابيه، فناكامورا على طول ياكل، بعد كده فابيانو ياكل بالفيل. وبص بقى على الانتشار بتاع فابيانو في الموقف ده، يعني الطابيه هنا، الوزير، الفيل، الحصان، الملك، انتشار بربع جنيه. فيرد عليه ناكامورا في الموقف ده ويلعب نقله من وجهه نظري النقله بريليانت، بس هي اتحسبت جريت موف، ويروح لاعب الحصان في الاف 5. وليه نقلة الحصان في الاف 5 افضل نقله في الشكل ده؟ ففي الموقف ده فابيانو لو كمل مثلا وطلع بالوزير في البي 6، ساعتها انا هرد عليك واروح واكل البدأ اللي في الاتش 6، عامل تشيك للملك وبضحي بالحصان، انت تاكل بالبدأ انا هروح واكل بالوزير. طبعا انا هنا مش عارف اهددك بتشيك ميت في نقله واحده بس بسبب الحصان، بس انا في الخطوات الجايه اللي انا اجيب الطابيه بتاعتي في الاي 3 وبعد كده اكسبك بتشيك ميت. فايه احسن اصلا نقلات للاعب الاسود هنا؟ ان هو مثلا ياكل بدأ، ساعتها هطلع لك بالطابيه في الاي 3، خلاص النقله الجايه انت تعمل ريزاين على طول. فعلشان كده فابيانو رد وراح لعب الوزير في الاف 6، بيحمي البدأ الموجود في الاتش 6 من اي تضحيه حصان. يرد ناكامورا ويروح طالع بالوزير في البي 4، بيهدد اللي هو ياكل البدأ الموجود في البي 7. ففي الوقت ده فابيانو كروانة في وقته 7 دقايق 51 ثانية، ناكامورا وقته 11 دقيقة 42 ثانية. فيرد فابيانو بسبب ضغط الوقت ويروح مقدم البدأ بتاعه في البي 6. واهلا بيكو في البلندر الاسطوري. ليه نقلة البدأ في البي 5 نقلة بلندر في الموقف ده؟ عشان انت للاسف هنا بتخسر الجيم، علشان هيكارو يرد تلقائي ويروح لاعب الحصان في الاي 7، عامل تشيك للملك. الملك هنا قدامه حاجتين، قدامه ان هو ياكل الحصان ده عن طريق الوزير وساعتها تخسره، او تتحرك بالملك بتاعك في الاتش 8، وفابيانو عمل ده، فرد هيكارو وراح لاعب الحصان بتاعه في الدي 5، بيضحي بالحصان وفي نفس الوقت بيهدد اللي هو ياكل الوزير الموجود في الاف 6. فانت هنا قدامك حاجتين، قدامك اللي انت تاكل الحصان عشان ما تخسرش الوزير، وساعتها هتخسر بتشيك ميت في نقله واحده بس عن طريق الوزير في الاف 8، او ان انت تحاول تكمل الجيم عن طريق ان انت تروح مقدم البدأ في سي 5. فانا ارد عليك واروح واكل البدأ ده، بعد كده هو يطلع بالحصان في الدي 7، بيهدد اللي ياكل وزير وانا برضو بهدد اللي انا اكل وزير. احسن نقلات للاعب الابيض والاسود في الموقف ده اللي انا اكل الوزير عن طريق الحصان وانت تاكل الوزير عن طريق الحصان، وبعد كده اروح واكل الفيل اللي موجود في الاي 8، عامل تشيك للملك، ما قدامكش اي حل غير اللي انت تاكل بالطابيه، انا اكل بالحصان، وساعتها اللاعب الابيض هيبقى معاه فيل وحصان واللاعب الاسود معاه حصان بس، وكمان انا مهدده اللي انا اكله. فاحسن نقله ليه ان هو يرجع بالحصان بتاعه في البي 7، وطبعا هيبقى معايا بدأ السالك في الموقف ده، فهيبقى مكسب على طول، مكسب كبير جدا للاعب الابيض. وبس كده هنكون وصلنا لنهايه الحلقه بتاعتنا، اتمنى تكون عجبتكم، اشوفكم في الحلقه الجايه، سلام.